الفيسبوك خلاص قرر قتل اليوتيوب. فعلا ده اقل وصف يتقال على اللي بيحصل حاليا. فيسبوك اتاح الربح من معظم دول العالم ومعظم الدول العربية. يعني من خلال موبايلك ده بس تقدر تحقق ربح من خلال الفيسبوك. شروط الفيسبوك اقل بكتير من شروط اليوتيوب واسهل بكتير. كمان الموضوع سهل وبسيط وسريع جدا. وانت عارف طبعا كمية الناس الموجودة على الفيسبوك مقارنة باليوتيوب. طبعا ناس كتير جدا موجودة على الفيسبوك اكتر بكتير جدا، ممكن 5 أو 6 اضعاف الناس الموجودة على اليوتيوب. يعني الفيسبوك سريع الانتشار جدا اكتر من اليوتيوب زي ما انت عارف. واحنا هنستغل الموضوع ده اللي احنا نحقق الربح من خلال الفيسبوك. وكل الموضوع هيبقى من خلال الموبايل. يعني هيكون معانا 4 أو 5 حلقات من خلالهم نقدر نحقق الربح من خلال الفيسبوك، لكن من خلال الموبايل فقط. يعني هيكون عندنا قائمة تشغيل للربح من الفيسبوك من خلال الموبايل. خلينا على طول نشوف ايه الشروط وكمان الخطة اللي احنا نمشي عليها مع بعض، وازاي هنبدأ نربح من على الفيسبوك. اهلا بيك. دي الحلقة الاولى من قائمة تشغيل هتكون مخصصة عن الربح من الفيسبوك لكن من خلال الموبايل بتاعك بس. هنتكلم فيها بشكل تفصيلي ازاي تعمل بيج على الفيسبوك، كمان ازاي تظبط اعدادات البيج دي، كمان ازاي ترفع الفيديو بشكل صحيح. الموضوع اختلف جدا الفيسبوك في اخر فترة. فعلا بقى في زي استوديو فيسبوك، زي ما في استوديو يوتيوب بقى في استوديو فيسبوك. في اعدادات للبيج زي اعدادات القناة، في حاجات كتيرة جدا، صور مصغرة. الموضوع اختلف جدا عن الاول. فعلا الفيسبوك قرر قتل اليوتيوب. يعني ممكن بعد فترة ما تلاقيش حاجة اسمها يوتيوب اصلا، وده ممكن يحصل ووارد جدا انه يحصل لو اليوتيوب فضل زي ما هو كده ما فيش اي تغيير حصل. طيب احنا نعمل ايه في القايمة التشغيل دي؟ النهاردة هقول لك على الشروط، وبرضه مش عاوزك تستصعبها لانها اسهل بكتير من شروط اليوتيوب. زي ما في 1000 مشترك على اليوتيوب علشان تحقق ربح، في 10,000 متابع على صفحة الفيسبوك. لكن قبل ما تقول رقم كبير جدا 10,000 متابع، لا، موضوع الفيسبوك مختلف تماما عن اليوتيوب. لو انت بتهتم جدا بقناتك، لو عندك قناة على اليوتيوب وبترفع فيديوهات وكمان كل الكلام ده، فعشان تجمع 1000 مشترك هتاخد وقت كبير جدا. لكن لو هي نفس الفيديوهات ورفعتها على الفيسبوك، هتلاقي ال10,000 متابع قدرت تحصل عليهم في وقت أقل من 1000 مشترك. وده بيرجع لكثرة الناس على الفيسبوك مقارنة باليوتيوب. فموضوع ال10,000 متابع دي مش صعبة عشان تبقى عارف بس. تاني حاجة موضوع ال4000 ساعة مشاهدة اللي موجودة على اليوتيوب لتحقيق الدخل. بالنسبة للفيسبوك الموضوع مختلف تماما. الموضوع كله 30,000 مشاهدة ب 30,000 دقيقة في آخر 60 يوم. يعني لو انت عندك 30 فيديو في آخر شهرين على الفيسبوك، ال 30 فيديو دول كل فيديو جاب 1000 مشاهدة بس من الفيسبوك، وده قليل جدا عكس اليوتيوب. فانت كده خلاص الشروط بتاعتك مفيش اي مشكلة. بالنسبة للوقت المشاهدة لازم الوقت ده يكون اكتر من دقيقة. يعني كل الناس اللي هتشوف الفيديوهات بتاعتك يعني تشاهد اكتر من دقيقة. بالنسبة للحد الادنى لوقت الفيديو ده 3 دقايق. يعني ما تعملش فيديوهات اقل من 3 دقايق. يعني لازم فيديوهاتك كلها تكون اكبر من 3 دقايق. يعني كل اللي احنا مطلوب مننا علشان نحقق ربح على الفيسبوك 3 حاجات. اول حاجة 10,000 متابع. تاني حاجة يكون طبعا في فيديوهات من انتاجك انت. تالت حاجة يكون عندك 30,000 مشاهدة في اخر 60 يوم او 30,000 دقيقة على الفيديوهات بتاعتك. وكمان طبعا لازم عمرك يكون اكبر من 18 سنة علشان يجيلك ربح من الفيسبوك. انا هقول لك على كل الخطوات انك تعمل صفحة بشكل بسيط جدا من خلال موبايلك بس. خلينا متفقين ان كل حاجة نعملها من خلال موبايل، يعني مش محتاج يكون عندك اي حاجة غير موبايلك فقط. هقول لك ازاي تعمل بيج بشكل صحيح، كمان هقول لك ازاي ترفع فيديوهات بشكل صحيح. هنظبط اعدادات البيج دي، هنعمل كمان غلاف للصفحة وكمان شعار لو حابب. كل ده هيكون بشكل سريع جدا. كمان هقول لك ازاي ترفع الفيديو بشكل صحيح، ازاي تضيف صور مصغرة للفيديوهات على الفيسبوك. خلاص الموضوع بقى صورة طبق الاصل كده من اليوتيوب. كل شيء صور مصغرة، وصف فيديو، عنوان، كل شيء بقى زي اليوتيوب بالظبط. فاحنا نستغل الموضوع ده ان احنا نقدر نعمل ربح كويس جدا من على الفيسبوك. في كمان حاجة كويسة جدا ممكن نعملها، هي هنعمل جروب كده على الفيسبوك نضم فيه الناس اللي جاية من القناة هنا، ونبدأ كمان في خطة كويسة جدا بس على حسب العدد. يعني لو كان العدد كويس ممكن
نعمل منها الشغل كويس جدا. بس ده الموضوع، يعني تقدر من خلال موبايلك بس تكسب فلوس من الفيسبوك من خلال فيديوهاتك. طيب انت عندك قناة، مفيش اي مشكلة، بعد ما ترفع الفيديو على قناة اليوتيوب هتاخد الفيديو وترفعه على الصفحة بتاعة الفيسبوك. يعني انت كده كده بتعمل الفيديو، يعني ما انتش خسران اي حاجة، مفيش اي خسائر. هتاخد الفيديو تحطه على الفيسبوك، بس بأي طريقة لازم يكون بطريقة كويسة علشان يبدأ يجيب لك مشاهدات. لو اهتميت نص اهتمامك باليوتيوب في الفيسبوك هتحقق ربح كويس جدا جدا، احسن من اليوتيوب. كمان موضوع الربح هنا اكبر من هنا بكتير، يعني في الفيسبوك اكبر من اليوتيوب بكتير يعني. طيب فلوس الفيسبوك بتيجي منين؟ بتيجي من الاعلانات. كل الفيديوهات حاليا بقى عليها اعلانات. الموضوع سهل وبسيط، نفس الاعلانات اللي بتشوفها في اليوتيوب هتشوفها في الفيسبوك او هتتحط على الفيديوهات بتاعتك في الفيسبوك. ده الموضوع كله بكل بساطة. الحلقة الجاية ان شاء الله هنعمل البيج بتاعتنا، وكمان هنبدأ نظبط اعداداتها، وبعد كده هنعرف ازاي نضيف الفيديوهات بشكل صحيح. كمان هنعمل غلاف، هنعمل شعار، هنعمل حاجات كتير جدا. وكمان موضوع المجموعة دي انا هعملها وهبدأ على طول اني ابدأ في خطة جميلة جدا هتفيد الناس كلها. كمان رابط صفحة الفيسبوك بتاعتي موجودة في وصف الفيديو ده، ادخل اعمل متابعة على الصفحة دي علشان نبدأ مع بعض. هو ده كده فيديو النهاردة، أول فيديو في قائمة تشغيل الربح من الفيسبوك من خلال الموبايل فقط. مش هنتأخر في رفع فيديوهات القائمة دي، هنشتغل فيها على طول مع بعض علشان نبدأ نحقق الربح زي ما قلت لك من على الفيسبوك. لايك الفيديو واشترك في القناة أول مرة تشوفني، ونشوفك الفيديو الجاي إن شاء الله.